اذا بالنسبه للكور ديال الشيمي اورغانيك دو او لا ميكانيزم رياكسيونيل او لا هيدروكاربور اي فونكسيون مونوفالونس. اذا بالنسبه لهذا الكور من اعداد وتقديم الاستاذ سفيان بوشافر. اذا بالنسبه للبلان دو كور عندنا في الشابيتر 1 نشرحوا ديفيرون تيب دو ميكانيزم رياكسيونيل، نشوفوا الرياكسيون دو سبستيتيسيون داديسيون ديليميناسيون اس ان 1 اس ان 2 او 1 او 2 الى اخره. بالنسبه للشابيتر 2 نشوفوا لي زالكان يعني من ناحيه البريباراسيون رياكتيفيتي. بالنسبه للشابيتر 3 غادي نشرحوا لي زالسين، شابيتر 4 لي زالسين، شابيتر 5 لي كومبوزي اروماتيك كا دو بنزين، شابيتر 6 لي زورغانوماليزيان، شابيتر 7 لي زالكول، وخمسه ديال لي زيكزامبل سوليوشن ديالهم. اذا هذا هو الكور ديالنا. اذا بالنسبه للشابيتر 1 ديفيرون تيب دو ميكانيزم رياكسيونيل. بالنسبه للانتروداكسيون، une réaction en une seule étape est en réalité souvent constituée de plusieurs sous-étapes. بمعنى ان واحد التفاعل كيميائي A plus B dans C plus D هو في الحقيقه كيمر من عده مراحل هاد كيوصل نحصلوا على هذيك لي برودوي او النواتج. اذا le mécanisme d'une réaction est la description de la façon dont les réactifs réagissent entre eux pour se transformer en produit. بمعنى الميكانيزم ديال واحد الرياكسيون هو وصف لطريقة تحول المتفاعلات إلى نواتج. إذا un mécanisme réactionnel décrit en détail ce qui se passe exactement à chaque étape d'une transformation chimique. بمعنى الميكانيزم رياكسيونيل كيوصف بالتفصيل ما يقع بالضبط في كل مرحلة من مراحل التحول الكيميائي. إذا il présente trois aspects. عندي l'aspect électronique, l'aspect stérique et l'aspect énergétique. بالنسبة للاسبي électronique غنشوفوا فيها mode de rupture des liaisons و les intermédiaires réactionnels. إذا بالنسبة للمود de rupture des liaisons أو طريقة يعني انكسار الروابط، la rupture d'une liaison covalente peut se faire de deux manières. بمعنى أن انكسار رابطة تساهمية ممكن أنها توقع بجوج ديال الطرق. الطريقة الأولى l'un des atomes récupère à lui seul le doublet électronique de la liaison. La coupure est alors dite hétérolytique et conduit en général à des ions chargés négativement ou positivement. بمعنى الطريقة الأولى ديال انكسار الرابطة التساهمية هو أنه ذرة واحدة من هذيك الذرتين كتاخذ له دوبلي إلكترونيك أو الزوج إلكتروني الرابط. غالبا يعني دائما كتكون هذيك الذرة اللي تاخذ له دوبلي إلكترونيك هي l'atome le plus électronégatif. بمعنى عندي مثلا دوز اتوم اكس و y بيناتهم ليزون شيميك. ليزون شيميك تكون عباره عن دوبلي الكترونيك ليون كما تلاحظوا الزوج الكتروني الرابط، يعني الكترون ديال هاد الذره اكس والكترون الثاني ديال الذره y. اذا هاد لو دوبلي الكترونيك دائما كينجذب عند لاطوم لو بلوز الكترونيغاتيف. مثلا لا اعتبرنا y هي لاطوم لو بلوز الكترونيغاتيف، يعني لو دوبلي الكترونيك غينجذب عندها، وبالتالي فوق لاطوم y اظهر اون شارج بارسيال نيجاتيف وفوق x اظهر une charge partielle positive. إذا منك توقع على rupture كنحصل على x plus y تاخذ لو دوبل الكترونيك موان، هذا كاتيون وهذا انيون. مثلا عندي HCl يعني ليزون شيميك ما بين H و Cl، يعني ما بين ذرة الهيدروجين وذرة الكلور. إذا لو دوبل الكترونيك حنا كنعرفوا بأن الكلور بلوز الكترونيغاتيف من الهيدروجين. إذا لو دوبل الكترونيك غادي ينجذب عند لاطوم ديال الكلور، وفوق الكلور غتكون عندي ان شارج بارسيل نيجاتيف، وفوق الهيدروجين عندي ان شارج بارسيل بوزيتيف. اذا ملي توقع على روبتور كنحصل على H plus Cl دوبل الكترونيك موان، هذا كاتيون وهذا انيون. اذا هذا هو النوع الاول ديال لا كوبور او لا كنقولوا كوبور او لا روبتور او لا كليفاج او لا ديسوسياسيون. بمعنى هادو كلهم مترادفات او دي سينونيم على لا كوبور اللي كتسمى هذا النوع كيتسمى هيتيروليتيك. بمعنى اتوم وحده كتاخذ لو دوبلي الكترونيك، هذيك الاتوم هي اللي كتكون بلوز الكترونيغاتيف. اذا النوع الثاني لا rupture se fait de manière à ce qu'un électron reste attaché à chaque atome. Les fragments résultants sont appelés radicaux libres. Un tel mécanisme de rupture est dit homolytique et peut amorcer thermiquement ou photochimiquement. بمعنى هذا النوع الثاني ديال لا rupture اللي كتسمى homolytique كيكون بالنسبه لجوج ديال الذرات. كتكون هذا النوع ديال لا rupture ديال لا ليزون كتكون بالنسبه للرابطه التساهميه اللي كتربط ما بين جوج ديال الذرات، ولكن عندهم نفس الالكترونيغاتيفيتي او لا قيم متقاربه ديال الالكترونيغاتيفيتي. اذا ملي كتوقع على روبتور ديال هاد لا ليزون يعني ما كتكون حتى شي ذره قادره تاخذ لو دوبل الكترونيك، لانهم عندهم قيم متقاربه ديال الالكترونيغاتيفيتي او لا قيم يعني متساويه.
اذا كيوقع تقاسم ديال هذاك لو دوبل الكترونيك. اذا هاد لا روبتور هومولوتيك كتكون يا اما تيرميكمون او لا فوتوشيميكمون. تيرميكمون كنرمزوا ليها بدلتا، فوتوشيميكمون كنرمزوا ليها باش نو، بمعنى هاد الانكسار ديال هاد الرابطه كيوقع بجوج ديال الطرق، يا اما تيرميكمون يعني بطريق لا شالور الحراره، او لا فوتوشيميكمون يعني عن طريق الاشعه الضوئيه. اذا هنايا كنحصل على اكس بوين بلس ايغريك بوين. اذا كل اتوم كتاخد ان الكترون. اذا هادو كيتسموا غاديكال، هذا كيتسمى غاديكال ليبر وهذا غاديكال ليبر. اذا البلوريال ديالهم كيتسموا لي غاديكو. اذا مثلا عندي ليزون ما بين ذرتي الكلور كما كتلاحظوا Cl2 Cl ليزون Cl. اذا لو دوبل الكترونيك، اذا ملي كتوقع لا روبتور ديال هاد لا ليزون يعني حتى شي اتوم كتاخد لو دوبل الكترونيك، يعني كيوقع تقاسم ديال هذاك لو دوبل الكترونيك اللي كان كيشكل الرابطه التساهميه. اذا هاد لا روبتور هومولوتيك تكون تيرميكمون ولا فوتوشيميكمون، يعني كتوقع لا روبتور يا اما عن طريق الحراره او لا عن طريق الاشعه الضوئيه، غالبا كتكون اشعه الليزر. اذا كنحصل على Cl بوين بلس Cl بوين، هذا غاديكال وهذا غاديكال. اذا بالنسبه لي زانترميديير رياكسيونيل، اذا لي زانترميديير رياكسيونيل sont des espèces chimiques qui se forment pendant la réaction. Ils sont instables et ont une durée de vie très courte. بمعنى هاد الوسائط التفاعليه هما انواع كيميائيه كيتشكلوا اثناء التفاعل، كيتميزوا بانهم انستابل يعني غير مستقرين وعندهم مده حياه قصيره. اذا لي زانترميديير رياكسيونيل هما الكاربوكاتيون والكاربانيون ولي غاديكو. الكاربوكاتيون هو الكربون عنده 3 ليزون وعنده ان شارج بوزيتيف. الكاربانيون هو كربون عنده 3 ليزون عنده دوبل الكترونيك ليبر وعنده ان شارج نيجاتيف. الغاديكال عنده 3 كربون 3 ليزون عنده ان الكترون سيليباتير بوين. اذا بالنسبه للكاربوكاتيون، les carbocations résultent d'une rupture hétérolytique entre un carbone et un atome plus électronégatif. بمعنى ان كنحصلوا على الكاربوكاسيون ديال واحد الروبت، كنحصل على الكاربوكاسيون ملي كندير لا روبتور ديال واحد ليزون كتجمع ما بين الكربون وواحد لاطوم كيف ما كانت، بشرط ان الكربون هذيك لاطوم اللي مرتبطه مع الكربون كتكون بلوز الكترونيغاتيف من الكربون. اذا لو دوبل الكترونيك تاخذوا هذيك لاطوم زد. يعني مثلا يعني كاينه عده ذرات اكثر كهروسلبيه من ذرات الكربون، مثلا بحال مجموعه الهالوجينات لي زالوجين الاف والسي ال وبي ار و اي، يعني كلهم بربعه بلوز الكترونيغاتيف من الكربون، لان الكربون كنعرفوا بان الالكترونيغاتيفيتي ديال الكربون هي 2.55. يعني كاينه الفليور عنده الكترونيغاتيفيتي يعني تقريبا 4. عندنا الكلور بلوز الكترونيغاتيف من الكربون، البي ار البروم اكثر كهروسلبيه من الكربون، حتى اليود هو اكثر كهروسلبيه من الكربون. اذا هنايا ملي كتوقع على روبتور ديال هاد ليزون هنايا الظهر عندي فوق لاطوم ان شارج بارسيال نيجاتيف وفوق الكربون ان شارج بارسيال بوزيتيف. اذا ملي كتوقع على روبتور يعني نحصل على الكربون عنده ان شارج بوزيتيف بلس زد خدا لو دوبل الكترونيك ان شارج نيجاتيف. اذا هذا هو الكاربوكاسيون. اذا الكاربوكاسيون كيكونوا انستابل اي تري رياكتيف، عنده لاطوم دو كربون اي هيبريدي اس بي 2. هاد ليبريداسيون ديال الكربون ديال الكاربوكاسيون اللي هو اس بي 2 يعني كتوافق ان جيومتري بلان. يعني اذا لا ستركتور جيومتريك ديال الكاربوكاسيون هي ان جيومتري تريانغولير بلان. اذا عنده اوربيتال فيد اورتوغونال او بلون دي 3 ليزون. اذا هاد الكاربوكاسيون عنده اوربيتال فيد اورتوغونال يعني متعامد على المستوى المكون من هاد ثلاثه ديال الروابط. اذا اوربيتال فيد اورتوغونال او بلون دي 3 ليزون، هادو هما لي 3 ليزون. اذا هاد الاوربيتال فيد اللي هو 2 بي زد كيكون متعامد مع المستوى المكون من هاد ثلاثه ديال الروابط ديال الكاربوكاسيون. اذا ستابيليزي بار بلس اي بلس ام. كما كنعرفوا بان الكاربوكاسيون هو لي سبيس شيميك بوفر ان الكترون، يعني باش يولي ستابل خص هاد لي سبستيسيون R1 R2 R3 كل ما كانوا دونور ديليكترون كل ما كان هاد الكاربوكاسيون ستابل. اذا عندي هاد الزاويه هاد لونغل ديال الكاربوكاسيون هي 120 دوغري 120 درجه، هذه 120 وهذه 120 وهذه 120. اذا وهادو كلهم دي ليزون سيغما. اذا كونسيكونس دو سيت جيومتري اين جيومتري هي الجيومتري ديال تريانغولير بلان و اوربيتال فيد اورتوغونال او بلان دي 3 ليزون. اذا les deux faces sont attaquées de façon équiprobable par des nucléophiles.
اذا كما كنعرفوا بان الكربوكاسيون هو الكتروفيل. اذا من يتواجد في واحد الميليو رياكسيونيل فيه نيكليوفيل، غادي هذيك النيكليوفيل اي اتاكي الالكتروفيل من جوج ديال الجهات، يعني من دو فاس. كما كنعرفوا بان الكربوكاسيون هذيك البنيه الهندسيه ديال الكربوكاسيون اللي هي اون جيومتري بلان كتخلي النيكليوفيل اي اتاكيه من جوج ديال الجهات، الجهه من الاعلى ومن الاسفل، يعني بنسب متساويه، يعني كما كنعرفوا ايكيبروبابل، بمعنى اي اتاكيه من الاعلى بنسبه 50% ومن الاسفل ب 50%. اذا بالنسبه للكربانيون، les carbanions résultent d'une rupture hétérolytique entre un carbone et un atome moins électronégatif. مثلا عندي كربون داير ليزون مع واحد لاطوم زد، اذا هنايا في هذه الحاله لاطوم زد او الكربون كيكون بلوز الكترونيغاتيف من لاطوم زد. اذا لو دوبل الكترونيك غادي ينجذب عند الكربون، ظهر فوق الكربون ان شارج بارسيال نيجاتيف وفوق لاطوم زد ان شارج بارسيال بوزيتيف. اذا ملي كتوقع لا روبشور كنحصل على الكربون خدا لو دوبل الكترونيك وان شارج نيجاتيف بلس زد بلس. اذا هذا هو الكربانيون. الكربانيون كيكون انستابل اي تري رياكتيف. L'atome de carbone est hybridé sp3. إذا l'hybridation ديال الكربون sp3 كتوافق une structure pyramidale أو لا tétraédrique. إذا كتكون هذه هي لا structure géométrique ديال الكربانيون، كتكون une pyramide. هاد l'angle كتكون 109 stabilisé par moins et moins 1. كما كنعرفوا بأن الكربانيون هو sp chimique riche en électrons. إذا باش يولي ستابل خص هاد لي سبستيسيون R1 R2 R3 يكونوا اتراكتور ديليكترون. اذا كل ما كان هاد لي سبستيسيون R1 R2 R3 يعني اتراكتور ديليكترون كل ما كان الكربانيون ستابل. بالنسبه لي راديكو، لي راديكو résultent d'une rupture homolytique d'une liaison entre deux atomes en la même électronégativité. اذا عندي مثلا الكربون داير جوج ذرات ديال الكربون بيناتهم رابطه. اذا هذاك جوج ذرات ديال الكربون ملي توقع على لا روبتور ديال ليزون اللي بيناتهم، يعني كل اتوم كتاخذ الكترون. اذا نحصل على كربون بوين بلس سي 3 ليزون بوين. اذا هذا راديكال ليبر وهذا راديكال ليبر. اذا حتى هما لي راديكو هما انستابل اي تري رياكتيف. l'atome de carbone hybridé sp2 عنده une géométrie plane وستابيليزي باغ بلس اي اي بلس ام، يعني الراديكال بحالو بحال الكربوكاسيون. اذا بالنسبه لاسبي ستيريك، l'effet stérique le plus courant est l'empêchement stérique ou l'encombrement où seul le volume des substitutions influence la réactivité des molécules. بمعنى عندي واحد لا موليكول كما كتلاحظوا CH3 C دبليزون او سي CH3 CH3 CH3. اذا عندي واحد النيكليوفيل دلتا موان دلتا بلس، النيكليوفيل اي اتاكي هذا الكربون اللي هو الالكتروفيل. إذن l'effet stérique ou l'encombrement stérique des groupes tertiobutiles peuvent constituer un obstacle à l'approche d'un réactif. بمعنى هاد الفوليوم ديال هاد لي سبستيسيون لي tertiobutiles يقدروا يشكلوا عائق امام اقتراب هاد النيكليوفيل هذا من هاد لو سيت réactionnel. إذن l'encombrement stérique désigne dans le domaine de la chimie organique une gêne qui est causée par le positionnement et la taille d'une molécule dans l'approche d'un réactif. بمعنى ان هاد لونكومبرومون ستيريك كيعني بان لا تاي ولا الفوليوم ديال لي سبستيسيون يقدروا ينقصوا من لا رياكتيفيتي ديال لا موليكول، بمعنى كيقدروا يشكلوا عائق امام اقتراب هاد النيكليوفيل من هاد الالكتروفيل. اذا لارونجمون سباسيال دي جروب بري دو سيت رياكتيف، هذا هو لو سيت رياكتيف امبيش او روتارد لا رياكسيون. بمعنى نفس الامر لونكومبرومون ستيريك او لا لومبيشمون ستيريك كيعني بان الفوليوم ديال لي سبستيسيون كيقدروا يشكلوا عائق امام اقتراب المتفاعلات من هذاك لو سيت رياكتيف. بالنسبه لاسبي انرجيتيك عندي A plus P dans C plus D. إذن les réactions s'effectuent plus facilement lorsque le système formé par les produits est plus stable que celui formé par les réactifs. بمعنى التفاعلات الكيميائية كتكون يعني ممكنة ملي كيكون لو سيستيم فورمي باغ لي برودوي بلو ستابل من لو سيستيم فورمي باغ لي رياكتيف. بمعنى يعني التفاعلات الكيميائية كتكون ممكنة ملي كيكون النواتج، يعني المجموعة مجموعة النواتج أكثر استقرارا من مجموعة المتفاعلات. يعني لو سيستيم ديال لي برودوي خصو يكون بلو ستابل من لو سيستيم ديال لي رياكتيف. إذن les réactifs forment un système caractérisé par une énergie G1. إذا هاد لي رياكتيف عندهم واحد لينيرجي جي 1 et les produits عندهم واحد لينيرجي جي 2. إذا لا رياكسيون اورا ليو سي، بمعنى هاد التفاعل غادي يكون ممكن ملي كيكون
جي 2 اقل من جي 1، بمعنى لينيرجي ديال لي برودوي خصها تكون اقل من لينيرجي ديال لي رياكتيف. هذا التفاعل يكون ممكن في هذه الحاله. اذا عندي هنا في هذه الحاله جي 2 اقل من جي 1، بمعنى دلتا جي نيجاتيف اصغر من صفر. اذا دلتا جي هي جي 2 موان جي 1. اذا عندي جي 2 في الحاله ديال جي 2 اصغر من جي 1 كتكون عندي دلتا جي نيجاتيف. الا كانت جي 2 كبر من جي 1 يعني دلتا جي بوزيتيف. بصفه عامه دائما دلتا جي الا كانت نيجاتيف لا رياكسيون كيكون بوسيبل، دلتا جي بوزيتيف لا رياكسيون اي امبوسيبل. اذا دائما لينيرجي ديال لي برودوي خصها تكون اقل من لينيرجي ديال لي رياكتيف. بالنسبه لي برينسيپو تيب دو رياكسيون عندي مثلا سي ايغريك، يعني رابطه تساهميه كتجمع ما بين كربون وواحد لاطوم ايغريك. عندي هاد لو دوبلي الكترونيك. ملي كتوقع لا روبتور عندي يا اما كوبور هيتيروليتيك ولا كوبور هوموليتيك. عندي جوج ديال الحالات، يا اما الكربون يعني إيكغيك إلكترونيغاتيف بارابور على كربون، يعني إيكغيك كيكون بلوس إلكترونيغاتيف من الكربون. في هذه الحالة كنحصل على سي بلس بلس إيكغيك موان، هذا هو الكربوكاسيون. والحالة الثانية أن الكربون كيكون بلوس إلكترونيغاتيف من هذا الأطوم إيكغيك، وفي هذه الحالة كنحصل على كربانيوم اللي هو هذا سي موان بلس إيكغيك بلس. في الحالة الثانية ديال لو روبتور هوموليتيك كنحصل على سي بوان بلس إيكغيك بوان اللي هو هذا هو الغاديكال. اذا التفاعلات الكيميائيه اللي كتكون فيها هاد لا روبتور هيتيروليتيك كتسمى رياكسيون ايونيك، والتفاعلات الكيميائيه اللي كتكون فيها هاد النوع الثاني ديال لا روبتور اللي كتسمى روبتور هوموليتيك كتسمى رياكسيون راديكالير. اذا بالنسبه للرياكسيون ايونيك فيهم ثلاثه، كاينه رياكسيون دو سبستيتيسيون ورياكسيون ديليميناسيون ورياكسيون داديسيون. اذا السبستيتيسيون هو تفاعل استبدال، يعني كتكون عندي واحد السبسترا بلس ا بي كنبدل غير ايغريك بي كما كتلاحظوا البرودوي ديالي، يعني بدلت غير ايغريك بي بي. التفاعل الثاني اللي هو الاليميناسيون، كتكون عندي واحد السبسترا اللي هو السبسترا هي لا موليكول اورغانيك برينسيبال، كنقوم بالازاله ديال واحد جوج ديال الذرات من هذيك السبسترا كما كتلاحظوا، كنشكل او كتشكل ليا يعني السين بلس ا بي. الرياكسيون داديسيون كيكون العكس ديال الاليميناسيون، يعني كتكون عندي واحد السبسترا كنزيد عليها كنقوم بتثبيت جزيئه على جزيئه ثانيه، هذا هو تفاعل الاضافه رياكسيون داديسيون كما كتلاحظوا هذا هو البرودوي اللي كنحصل عليه. اذا بالنسبه للرياكسيون دو سبستيتيسيون كتكون عندي واحد ا بي يعني بلس سي، يعني هذه السبسترا هذا هو لو رياكتيف كنبدل فقط بي بسي كما كتلاحظوا بلس بي. اذا هذا هو السبسترا، هذا الرياكتيف، هذا البرودوي، وهذا كيتسمى غروبمون بارتون اولا نيكليوفيج. اذا سبستيتيسيون فيه ثلاثه انواع، كاينه سبستيتيسيون الكتروفيل، سبستيتيسيون نيكليوفيل وسبستيتيسيون راديكالير على حساب لو رياكتيف. الا كان الرياكتيف الكتروفيل كيتسمى سبستيتيسيون الكتروفيل، كان نيكليوفيل كيتسمى سبستيتيسيون نيكليوفيل، كان راديكالير كيتسمى سبستيتيسيون راديكالير. اذا بالنسبه للرياكسيون دو سبستيتيسيون الكتروفيل le groupement substitution possède une case vide ou une charge positive، بمعنى عندي واحد السبسترا ار ايغريك بلس او بلس هذا هو الالكتروفيل، كنبدل فقط ايغريك ب او كما كتلاحظوا ار او بلس ايغريك بلس. اذا هذا هو التفاعل العام ديال سبستيتيسيون الكتروفيل. هذيك تسمى السبسترا، هذا الجروبمون الكتروفيل او الرياكتيف، هذا البرودوي. اذا اكزومبل نيتراسيون دو بنزين، كيكون عندي البنزين مثلا مثال على هاد السبستيتيسيون الكتروفيل بلس NO2 بلس. اذا في هذه الحاله او بلس هو NO2 بلس، هنا كنبدل فقط H ب NO2 كما تلاحظوا، كنبدل فقط H ب NO2 بلس H بلس. اذا بالنسبه للرياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل النوع الثاني ديال السبستيتيسيون، لو جروبمون سبستيتيون بوسيد ان دوبلي ليبر او ان شارج نيجاتيف. اذا هذا النوع الثاني ديال السبستيتيسيون اللي كتسمى سبستيتيسيون نيكليوفيل. دائما كنركز على لو رياكتيف، لو رياكتيف في هذه الحاله يكون نيكليوفيل، يعني عنده يا اما دوبلي ليبر ولا ان شارج نيجاتيف. اذا كتكون عندي سبسترا ار اكس بلس ان يو اللي هو الرمز ديال النيكليوفيل، كنبدل فقط اكس بالنيكليوفيل كما كتلاحظوا ار ان يو بلس اكس موان اللي هو النيكليوفيج اولا لو جروبمون بارتون. اذا هذا كتسمى السبسترا، هذا لو جروبمون نيكليوفيل اولا الرياكتيف، هذا ار ان او هو البرودوي، هذا كتسمى نيكليوفيج اولا لو جروبمون بارتون. اذا بالنسبه للسبستيتيسيون قلنا فيها جوج انواع، كاينه سبستيتيسيون الكتروفيل و سبستيتيسيون نيكليوفيل،
وبدورها سبستيتيسيون نيكليوفيل فيها جوج الانواع. كاينه سبستيتيسيون نيكليوفيل دوردر 2 اللي كنرمزوا ليه اس ان 2 اولا سبستيتيسيون نيكليوفيل دوردر 1 اس ان 1. اذا فيها جوج الانواع اس ان 2 و اس ان 1. ففي الشرح دائما كنبداو باس ان 2 هاد كنشرحوا اس ان 1. اذا بالنسبه للسبستيتيسيون نيكليوفيل دوردر 2 لا اولا الرمز ديالو اس ان 2. il s'agit d'une substitution nucléophile au niveau d'un carbone sp3. تكون عندي واحد substrat de liaison dans le plan en avant en arrière. عندي لي substitution A B C وعندي X. اذا هذه هي السبسترا ديال SN2 هي ديريفي الوجيني او لا الوجينور دالكيل. اذا كتكون عندي واحد النيكليوفيل. اذا هذاك النيكليوفيل كي اتاكي الكربون sp3 كربون اسيمتريك وكنحصل الديبار ديال الالوجين. اذا كنحصل هذا التفاعل كيتم في مرحله واحده اون سول ايتاب. اذا ملي كنجي كنرسم لو برودوي كنعتبر بحال كاين ان ميغوار بلون هنا. اذا كنرسم بحال الصوره ديال هذا السبسترا كما كتلاحظوا دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير وكنرسم لي سبستيسيون كيف ما هما كما كتلاحظوا ا دون لو بلون ارسم هنا دون لو بلون B en arrière كرسمها en arrière C en avant كرسمها en avant و بلاص X كندير نيكليوفيل بلس X موان اللي هو نيكليوفيج. إذا هاد اون سول ايتاب يعني هاد SN2 كيتم في مرحلة واحدة اون سول ايتاب. لاطاك دو NE et le départ nucléophage de X- sont synchrones. بمعنى لاطاك هاد NE نيكليوفيل كي اتاكي الكربون والديبار ديال لالوجين كيتم في مرحلة واحدة يعني اون سول ايتاب. يعني كيتسمى ميكانيزم concerté ou la réaction concertée. Le nucléophile attaque le carbone sp3 du côté opposé au groupe nucléophile X. بمعنى النيكليوفيل attaque le carbone من جهة المعاكسة اللي كاين فيها X. L'inversion de la configuration du carbone sp3 ديال de Wolfram بمعنى السبسترا اللي كانت عندها الكونفيغوراسيون ابسولو ديال الكربون اسيمتريك اللي كان عندها S البرودوي يكون عنده R. هنا اللي كان R هنا غادي يكون S بمعنى كاينه l'inversion de la configuration. L'expression de la vitesse V égale à concentration ديال السبسترا في concentration ديال النيكليوفيل deuxième ordre. اذا هذا هو l'expression ديال الفيتيس ديال هاد SN2 كيتحفظ هاد l'expression كيتحفظ كما كتلاحظوا التركيز ديال السبسترا في التركيز ديال النيكليوفيل هو deuxième ordre. Pour qu'une réaction de substitution ait lieu dans les meilleures conditions il faut un très bon groupe partant et un très bon nucléophile. اذا بالنسبه للنيكليوفيل عندنا OH- يقدر يكون OH- يقدر يكون CN- يقدر يكون NH2- يقدر يكون OR-. اذا رياكسيون بيموليكولير بمعنى عندنا واحد المفهوم في الشيمي اورغانيك اللي هو الموليكولاريتي سي لو نومبر دونسيتي شيميك كي بارتيسيب ا اون رياكسيون اليمونتير. بمعنى هاد الموليكولاريتي هو عدد الوحدات الكيميائيه اللي كتشارك في واحد التفاعل اولي réaction élémentaire. Le de réaction élémentaire est une réaction dans laquelle aucun intermédiaire réactionnel n'intervient. Il se produit en une seule étape et passe par un seul état de transition. بمعنى هذا هو التعريف ديال الرياكسيون élémentaire. هو واحد التفاعل كيتم في مرحله واحده عند ما كايناش ان ميكانيزم وما كايناش ان انترميديير رياكسيونيل. هذا هو المعنى ديال رياكسيون اليمونتير. وقلنا التعريف ديال الموليكولاريتي هو عدد الوحدات الكيميائيه اللي كتشارك في التفاعل الكيميائي. بمعنى هنايا عندنا النيكليوفيل وعندنا السبسترا. اذا عندنا جوج ديال لي زونتيتي شيميك. اذا اللي هي كيتسمى رياكسيون بيموليكولير. الا كان عندي غير جزيئه وحده كتشارك في التفاعل غادي يتسمى رياكسيون مونو موليكولير. كانوا عندي ثلاثه الجزيئات كيشاركوا في التفاعل في هذه الرياكسيون اليمونتير كيتسمى رياكسيون تري موليكولير. اذا هنايا عندي جوج ديال لي زونتيتي شيميك اذا اللي هي كيتسمى رياكسيون بيموليكولير. هو رياكسيون ستيريو سبيسيفيك. اذا SN2 sera plus facile avec le substrat peu encombré. بمعنى كل ما كان السبسترا او moins encombré كل ما كان مزيان بالنسبه ل SN2. بمعنى مثلا عندي هذه السبسترا CH3 CH3 CH3X كن كل مره كنبدل هذا الميثيل بهيدروجين كما كتلاحظوا CH3 CH3X مثلا CH3X وفي السبسترا الاخرى غادي ندير فقط ذره ديال الهيدروجين. اذا من بين هاد الربعه ديال لي سبسترا يعني احسن سبسترا بالنسبه ل SN2 هي هذه. يعني كل ما كان يعني السبسترا موان اونكومبري كل ما كان ذلك مزيان بالنسبه ل SN2. اذا هذا هو يعني هاد السبسترا افضل بالنسبه ل SN2 من موراها هاد السبسترا من موراها هاد السبسترا من موراها هاد السبسترا.
اذا بالنسبه الى عطينا اكس هو ذره الكلور، غادي يكون يعني هذا النموذج المتراص هو اللي غادي يبين مزيان يعني هاد ال يعني ان السبسترا مزيانه بالنسبه لاس ان 2. يعني بالنسبه لهاد السبسترا غادي تكون بحال هاد الشكل، هاد النموذج لو موديل كومباكت كما كنلاحظوا، هاد سي اش 3 هي هذه. بالنسبه لهاد السبسترا النموذج المتراص ديالها هو هذا، بالنسبه لاخر السبسترا هذا هو النموذج المتراص. اذا كما كنلاحظوا دائما ركزوا على هذيك لاطوم ديال الكربون اس بي 3 اللي هو باللون البرتقالي كما كتلاحظوا. اذا كل ما زاد الفوليوم ديال السبستيسيون كل ما قل هذاك اللون البرتقالي ديال الكربون اسيمتريك اللي غادي يتاتاكا من النيكليوفيل. اذا النيكليوفيل هنا في اس ان 2 كنريزونيو على لاسبي ستيريك او لا لونكومبرومون ستيريك. اذا كل ما كانت السبسترا موان اونكومبري كل ما كان دانيكا مزيان بالنسبه لاس ان 2، لانه النيكليوفيل يلقى هذاك المجال باش ياتاكي الكربون اس بي 3. اذا اكزامبل دو بروموبيتان، يعني ناخذ السبسترا كما كنلاحظوا دو ليزون دون لو بلان اون افون اون اريير. كنرسم هنايا سي دو ا 5 اش سي اش 3 بي ار. اذا هذه السبسترا اللي غادي نعطيو بها المثال في اس ان 2. عندي مثلا او اش موان اللي هو ايون هيدروكسيد. اذا او اش موان غادي اتاكي الكربون اس بي 3 ديبار ديال لالوجين. هاد ليطاب هاد الرياكسيون كيتم اون اون سول ايطاب، يعني مرحله واحده. واذا نعتبر هنا كاين ان ميغوار وكنرسم لو برودوي دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير. هنايا كانت سي دو ا 5 دون لو بلون، هنا رسمها دون لو بلون. اش كانت اون اريير ارسمها اون اريير. هنا سي اش 3 كانت اون افون ارسمها اون افون. هنا بلاص بي ار غندير او اش بلس بي ار موان اللي هو ايون برومور. اذا هذا هو هذا هو البرودوي ديال اس ان 2 في هذه الحاله. اذا هنايا كما قلنا بان هذوك الخصائص ديال اس ان 2 ان كاينه لانفيرسيون دو لا كونفيغوراسيون. مثلا هنايا عندي 1 2 3 والكاتريام اون اريير عندي اس، عندي الكونفيغوراسيون اس. بالنسبه لهنايا عندي 1 2 3 اذا والكاتريام اون اريير، اذا عندي لا كونفيغوراسيون ار. اذا كما تلاحظوا عندي انفيرسيون دو لا كونفيغوراسيون، يعني هنايا لقيت اس البرودوي خصو يكون ار، هنا لا لقيت ار البرودوي خصو يكون اس. اذا بالنسبه للدياغرام انرجيتيك دو لا رياكسيون اس ان 2 كنرسم محور اراتيب اكس ديزوردوني. دائما محور اراتيب كنمثل فيه الدائره مدروسه اللي هو لينيرجي. محور الافاصيل لاكس ديزابسيس كنمثل فيه المتغير اللي هو سي ار كوردوني دو رياكسيون. لالور ديال الدياغرام انرجيتيك ديال اس ان 2 كيكون بهذا الشكل. هنايا كتكون لي رياكتيف لي او ار يعني لينيرجي ديال لي رياكتيف. من بعد هنا لينيرجي ديال لي رياكتيف ديال الطاقه ديال المتفاعلات، يعني تي ايكال زيرو، بمعنى في البدايه ديال التفاعل مازال ما وقع التفاعل. ان فوا كيبدا التفاعل لينيرجي ديال لو سيستيم كتبقى ترتفع حتى لواحد لو بيك. هنا كان لينيرجي ماكسيمال كتسمى ايطا دو ترانزيسيون او لا كومبلكس اكتيفي. اذا هذه هي لينيرجي ديالها او تي. من بعد كتنخفض لينيرجي حتى لواحد المرحله ديال لي برودوي. اذا هي او بي يعني لينيرجي ديال لي برودوي. اذا دائما خاص لينيرجي ديال لي برودوي تكون اقل من لينيرجي ديال لي رياكتيف. اذا بالنسبه للسبستيتيسيون نيكليوفيل دوردر 1 اس ان 1 هنا كتتم في دو ايطاب. يعني بروميير ايطاب كتسمى فورماسيون دان كاربوكاتيون بلون. كنرسم يعني السبسترا دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير ار 1 ار 2 ار 3 اكس. هذه السبسترا ديال اس ان 1 بحال السبسترا ديال يعني اس ان 2 هي ديريفي الوجيني او لا الوجينور دالكيل. اذا في هذه الحاله يعني كاينه ديبار ديال لالوجين كنحصل على كاربوكاتيون ار 1 ار 2 ار 3. اذا بلس هذا هو الانترميديير رياكسيونيل او لا الوسيط التفاعلي. اذا بلس اكس موان. دوزيام هذه ايطاب لونت يعني مرحله بطيئه. دوزيام ايطاب كتسمى اتاك دو نيكليوفيل. كنشد الانترميديير رياكسيونيل اللي حصلت عليه في المرحله الاولى فورماسيون دان كاربوكاتيون بلون وكيتاتاكا بالنيكليوفيل. كما كتلاحظوا كياتاكيه من جوج ديال الجهات كيف ما شفنا في لا ستركتور جيومتريك ديال الكاربوكاتيون. قلنا الكاربوكاتيون عنده ان جيومتري تريونغولير بلان وعنده اوربيتال فيد اورتوغونال او بلون دي 3 ليزون. وشفنا النتيجه ديال هذيك لا جيومتري ديال الكاربوكاتيون شنو كيوقع. اذا هنايا هذه ايطاب كتكون غابيد. كنرسم الكربون دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير. كنرسم لي سبستيسيون ار 1 ار 2 ار 3 وهنايا كنرسم النيكليوفيل. اذا هذا هو البرودوي الاول بلس. اذا هنايا كنعتبر بحال كاين ان ميغوار
ان ميغوار بلون وكنرسم الصوره ديال هاد لو برودوي بالنسبه لهاد الميغوار. كنرسم كربون دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير R1 R2 R3 هنا نيكليوفيل. اذا هذا كنحصل على ان ميلونج غاسيميك في اس ان ا، كنحصل على ان ميلونج غاسيميك يعني 50% من هاد البرودوي و50% من هاد لو برودوي. حنا شرحنا شنو ان ميلونج غاسيميك، سي ان ميلونج ايكيمولير دو دو زينونتيومر. اذا شرحنا شنو هو انونتيومر، يعني عندي واحد لا موليكول ورسمت لها يعني الصوره ديالها بالنسبه لواحد الميغوار، هاد جوج ديال الجزيئات كيتسماو ان كوبل دينونتيومر. والميلونج غاسيميك سي ان ميلونج ايكيمولير دو دو زينونتيومر، يعني خليط متساوي المولات ديال هاد لي دو زينونتيومر. اذا في هاد اس ان ا كيتم في دو زيتاب، يعني جوج المراحل. شفنا اس ان 2 يعني يتم في مرحله واحده، اس ان ا كيتم في جوج ديال المراحل دو زيتاب. يعني ليتاب بروميير ايتاب كتسمى فورماسيون دان كاربوكاسيون بلون، والدوزيام ايتاب لاطاك دو نيكليوفيل. اذا اون اوبتيان دو برودوي ميلونج غاسيميك كما شفنا، يعني في اس ان ا كنحصلوا على جوج ديال النواتج دو برودوي اللي هو ميلونج غاسيميك. V égale à K concentration du substrat premier ordre. إذا هذه هي l'expression ديال vitesse ديال SN1. La vitesse de la réaction ne dépend que de l'étape lente, l'étape déterminante. إذا السرعة ديال التفاعل كتتعلق فقط بالمرحلة البطيئة، هي المرحلة الأولى، la première étape اللي هي الفورماسيون ديال كاربوكاسيون بلون. إذا هاد الشيء هاد لا فيتيس يعني كور بوحدو سميتو لا سينيتيك شيميك. لا سينيتيك شيميك هو ليتود ديال لا فيتيس دي رياكسيون شيميك، وهذيك ليطاب اللي كتعلق بها السرعة ديال التفاعل كتسمى ليطاب ديتيرمينونس او لا ليطاب ليميتونت، ولا كنقولوا لها ليطاب سينيتيكمون ديتيرمينونس او لا ليطاب سينيتيكمون ليميتونت. réaction monomoléculaire, شرحنا شنو هي la molécularité, c'est يعني le nombre d'entités chimiques qui participent à une réaction élémentaire. هنايا كنركزوا على la première étape اللي هي formation d'un carbocation blanc. اذا شحال من جزيئه يعني شاركت في هذيك التفاعل، كاينه جزئيه واحده هي اللي هي الديريفي الوجيني، يعني باش حيد من هذيك لالوجين اكس وحصلنا على الكاربوكاسيون. اذا في عدد الوحدات الكيميائيه اللي شاركت في التفاعل كاينه هذيك السبسترا، يعني بوحديتها عليها كنسميوها هاد الاس ان ا رياكسيون مونوموليكولير، لانه كنديو على ليطاب البروميير ايطاب. هو السبسترا اونكومبري، بمعنى كل ما كانت السبسترا اونكومبري كل ما كانت مزيانه بالنسبه لاس ان ا، على عكس اس ان 2. شفنا في اس ان 2 كنريزونيو على لاسبي ستيريك، يعني كل ما كانت السبسترا موان انكومبري كل ما كان ذلك مزيان بالنسبه لاس ان 2. هنا في اس ان ا العكس، كل ما كانت السبسترا انكومبري كل ما كان ذلك مزيان بالنسبه لاس ان ا. علاش؟ كنريزونيو على الستابيليتي ديال الكاربوكاسيون. بمعنى عندي مثلا هاد لي سبسترا سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3 اكس، وكل مره كنبدل يعني ميثيل يعني بهيدروجين كما تلاحظوا. اذا هاد من بين هاد الربعه ديال لي سبسترا، هاد السبسترا الاولى هي احسن بالنسبه للاس ان، يعني هي اللي هي بلو انكومبري. اذا كما تلاحظوا كل ما كانت السبسترا انكومبري كل ما كان ذلك مزيان بالنسبه للاس ان، لانه ملي غادي نحيد هاد اكس تفورما ليه هنا كاربوكاسيون ويكون عنده 3 غروبمون دونور ديليكترون. على العكس هنا غادي يكون عنده 2 غروبمون دونور ديليكترون، هنا غيكون عنده ان سول غروبمون دونور ديليكترون، وهنا ما يكون عنده حتى شي غروبمون دونور ديليكترون. اذا هنا في اس ان ا كنريزونيو على لا ستابيليتي ديال الكاربوكاسيون لا يتفورما في البروميير ايطاب. اذا بلو لو سبسترا انكومبري بلو اس ان ا فافوريزي. اذا مثلا نعطيو مثال 3 كلورو 3 ميثيل اكزان. كما تلاحظوا غادي نرسم يعني كما الراديكال هو اكس، يعني 6 ذره ديال الكربون 1 2 3 4 5 6، يعني كندير نيميروطاسيون ديال لاشين برينسيبال. هنا عندي 3 كلورو، يعني في كربون 3 غادي ندير سي ال، وفي نفس الكربون غندير ميثيل سي اش 3. اذا وكندير لي ليزون كنكمل بلي زيدروجين كما تلاحظوا. اذا هنايا غادي نرسم في البروميير ايتاب فورماسيون دان كاربوكاسيون بلون. كنرسم السبسترا كما تلاحظوا دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير. هنا نرسم سي 3 اس 7، هنا سي اش 3، هنا سي 2 اس 5، وهنا ندير لالوجين كلور. اذا بروميير ايتاب هي ايتاب لونس، كنحصل على يعني الكاربوكاسيون يعني الديبار ديال لالوجين كما تلاحظوا. الكاربوكاسيون غادي كيكون بلون،
إذا C3A7 هنايا CH3 هنا C2A5. إذا هذا هو الكربوكاتيون بلس اللي هو الانترميديير رياكسيونيل بلس Cl موان. دوزيام ايتاب اتاك دو نيكليوفيل، كنشد الانترميديير رياكسيونيل وكيتاتاكا بالنيكليوفيل اللي هو OH موان. إذا كما كتلاحظوا يعني غير في هذه الحالة اختارينا النيكليوفيل OH موان. هو كاينه بزاف ديال لي نيكليوفيل. إذا النيكليوفيل كي اتاكي الكربوكاتيون من جوج ديال الجهات كما كتلاحظوا، وكنحصلوا على هاد ايتاب غابيد كنحصلوا على دو برودوي ميلونج راسيميك. إذا كنرسم لو برودوي الأول سي دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير. هنا C3A7 هنا CH3 هنا C2A5 هنا OH بلس كنعتبر هنا كاين ان ميغوار وكنرسم ليماج ديال هاد البرودوي كما كتلاحظوا دو ليزون دون لو بلون اون افون اون اريير. هنا C3A7 هنا CH3 كانت اون اريير كنرسمها اون اريير، C2A5 كانت اون افون كنرسمها اون افون، هنا OH. إذا هذا ميلونج غاسيميك يعني 50% من هاد لو برودوي و50% من هاد لو برودوي. إذا بالنسبة لأبارتيغ دو سبسترا أون بو دير SN1 ولا SN2. شنا مثلا عندي واحد السبسترا CH3Cl بلس OH موان نيكليوفيل. هنايا يمكن نقولوا واش SN1 ولا SN2 أبارتيغ من هاد السبسترا هذا. إذا كما كتلاحظوا SN2 كيبغي سبسترا موان انكومبري و SN1 كيبغي سبسترا انكومبري. إذا هنايا إلا حيدنا هاد الكلور غادي نحصلوا على هاد الكربوكاتيون كما كتلاحظوا هو كربوكاتيون موان ستابل. إذا غادي يكون عندي SN2. إذا كما تلاحظوا سبسترا موان انكومبري. إذا الميكانيزم اللي يصلح في هذه الحالة هو SN2 لأن SN1 كيبغي سبسترا انكومبري. إذا بالنسبة للدياغرام انرجيتيك ديال الرياكسيون SN1 كما كتلاحظوا لالور ديالو كيكون بهذا الشكل. إذا عندي 5 ديال المناطق يعني مميزة كما كتلاحظوا. هنايا كيكون عندي الرياكتيف متفاعلات ER. من بعد يعني في واحد في تي ايكال زيرو هذه هي الانرجي ديال لي رياكتيف. من بعد لو سيستيم الانرجي ديال لو سيستيم كترتفع حتى لواحد المرحله اللي هي E1 ايتا دو ترانزيسيون 1. من بعد كتنخفض الانرجي اللي هي الانرجي ديال الكربوكاتيون. من بعد لاطاك ديال النيكليوفيل هي ايتا دو ترانزيسيون 2. ومن بعد كنحصل على لي برودوي. هذه هما الانرجي ديال لي برودوي. دائما الانرجي ديال لو برودوي خصها تكون اقل من الانرجي ديال الرياكتيف. وكما كتلاحظوا عندي دو زيتا دو ترانزيسيون. اذا بالنسبه للرياكسيون ديليميناسيون كاين جوج انواع، كاينه E1 و E2. دائما غادي نشرحوا E1 هو الاول من بعد هذا نشرحوا E2. اذا بالنسبه ل E2 بحال SN2 و E1 بحال SN1. اذا E2 السبسترا ديال E2 هو ديريفي الوجينيك كما كتلاحظوا CH(X). اذا هذا هو السبسترا ديال E2. كتكون عندي واحد لا باز. هنايا لا باز كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا. هاد لي دو الكترون كينضافوا هنا ترانسفير دو شارج وكيشكلوا رابطه ثنائيه ديبار ديال لالوجين. اذا هنايا ان سول ايتاب من مرحله وحده كما كتلاحظوا كنحصل على السين بلس بي اش بلس اكس موان. اذا هذا هو التفاعل العام ديال E2. هنا لا باز اغاش ليدروجين اون بوزيسيون بيتا اليميناسيون يعني لا باز اغاشي ليدروجين اللي كاينه في البوزيسيون بيتا. اذا هاد اكس هو الريفيرونس هو المرجع. الكربون اللي مباشره مرتبط مع الاكس كيتسمى كربون الفا، والكربون الثاني كربون بيتا، والكربون اللي كيجي من موراه كربون الفا بيتا غاما، والكربون الرابع كربون دلتا الى اخره يعني بهذوك الحروف الاغريقيه. نفس الامر بالنسبه للكربون اللي بالنسبه للهيدروجين اللي مرتبط مع الكربون الفا حتى هو كيتسمى هيدروجين الفا. الكربون الهيدروجين اللي مرتبط مع الكربون بيتا حتى هو كيتسمى هيدروجين بيتا. اذا لا باز كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا. اذا لا rupture des liaisons CH et CX suffit en même temps une seule étape, réaction concertée au mécanisme concerté et on obtient un seul produit. بمعنى هاد لا rupture ديال هاد لي liaisons CH و CX كيتسموا في نفس الوقت وكنحصلوا على ان سول برودوي بحال SN2 حصلنا على ان سول برودوي. L'expression de la vitesse est V égale à K concentration du substrat في concentration de la base deuxième ordre بحال SN2. يعني l'expression ديال الفيتيس بحال SN2 حتى هي deuxième ordre يعني مرتبطه ب K اللي هي coefficient de constante de vitesse concentration ديال السبسترا و concentration ديال la base deuxième ordre. Pour que la réaction soit facile, il faut que les deux groupements partants H et X soient en position anti-écoplanaire. بمعنى باش يكون هاد E2 مزيان خص يكون les deux groupements partants هما H و X يعني الهيدروجين و X اللي هو الالوجين خص يكونوا en position anti يعني مختلفين واحد الفوق واحد لتحت، écoplanaire بمعنى مستوائية يعني كينتميو لنفس المستوى.
هنا كنعبروا عليهم دي ليزون دون لو بلان في هذاك التمثيل ديال كرام. بالنسبه لهاد الاو 2 هو رياكسيون بيموليكولير، بمعنى كما لاحظنا ان جوج ديال دو زونسيتي شيميك داخلين في هذا التفاعل، لا باز والديريفي الوجيني، يعني جوج الوحدات الكيميائيه اللي كيشاركوا في هذا التفاعل اللي هي كنسميوه رياكسيون بيموليكولير. رياكسيون ستيريو سبيسيفيك اكزومبل، مثلا عندي هذه السبسترا ديال اللي نعطيو مثال بالنسبه ل او 2 هي السبسترا ديريفي الوجيني. كما كتلاحظوا عندي واحد لا باز هنا كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا، اذا هذا هو الريفيرونس، هذا هو الكربون الفا، هذا هو الكربون بيتا. اذا او اش موان اتاغاشي ليدروجين اللي كاينه في البوزيسيون بيتا، اذا هذا هو الهيدروجين بيتا. ما تاغاشيش هذا الهيدروجين او لا هذا الهيدروجين، لا هيدروجين اون بوزيسيون بيتا. هاد لي دوز الكترون كينضافوا هنا وكيشكلوا رابطه ثنائيه والديبار ديال البروم، وكنحصل على مثلا كما كتلاحظوا. اذا هذا هو السين، هنا اش، هنا سي اش 3، هنا سي اش 3، هنا اش. اذا هذا هو البرودوي بلس او اش موان من اغاشي اش تخرج على شكل اش بلس وعطينا اش 2 بلس بي ار موان اللي هو ايون دو بروميور. بالنسبه للريغل دو سايد-زيف، هذه واحد القاعده كتكون في الرياكسيون ديليميناسيون، كتقول بان lorsque deux possibilités d'élimination de protons existent on obtient l'alcène le plus substitué. هنا هاد القاعده ديال سايد-زيف كنطبقها ملي كيكون عندي جوج ديال الاحتمالات ديال هذاك لاغاشمون ديال البروتون، عندي دو بوزيسيون بيتا. مثلا اكزومبل، مثلا عندي هاد السبسترا، اذا هاد الديريفي الوجيني اكس في هاد الحاله هو اليود اي، عندي واحد لا باز، اذا لا باز كتاغاشي ليدروجين اون بوزيسيون بيتا، اذا هذا هو الريفيرونس، هذا الكربون الفا، هذا الكربون بيتا. اذا حتى هذا هو راه كربون بيتا، اذا عندي دو بوزيسيون بيتا وعندي دو هيدروجين بيتا. اذا هنا عندي هاد لا باز عندها جوج ديال الاحتمالات، يا اما تاغاشي هاد الهيدروجين يا اما تاغاشي هاد الهيدروجين، وهي في الحقيقه كتاغاشيهم بجوج. غير غادي نشوفوا شنو غادي يوقع. ومن بعد كتديبار ديال اليود. اذا لا باز لا اغاشات هاد الهيدروجين الاول بيتا 1 كنحصل على هاد البرودوي، بلس لا اغاشات الهيدروجين الثاني كنحصل على هاد البرودوي. كما كتلاحظوا يعني لا باز اغاشي هاد الهيدروجين هنا تفورما ليا دوبليزون ديبار ديال اليود. اذا كما كتلاحظوا المرحله الثانيه الاحتمال الثاني اغاشي هاد الهيدروجين هنا تفورما دوبليزون ديبار ديال اليود. كما كتلاحظوا اذا هنايا ريغل دو سايد-زيف كتقول بان لالسين لو بلوس سبستيتيي هو الماجوريتير. اذا كيفاش غنعرف لالسين لو بلوس سبستيتيي؟ لالسين لو بلوس سبستيتيي هو لالسين لو موان هيدروجيني. دائما كنركز على ذرتي الكربون ديال الدوبليزون. كما تلاحظوا هاد الذرتي ديال الكربون ديال الدوبليزون مرتبطه بجوج ذرات ديال الهيدروجين، وهاد هاد ذرتي الكربون ديال الدوبليزون مرتبطه مع ثلاثه ديال الذرات ديال الهيدروجين. اذا هذا هو المو هيدروجين، اذا هذا هو البلوس سبستيتيي. اذا هذا غيكون هو الماجوريتير وهذا مينوريتير. مثال ثاني، مثلا عندي هاد السبسترا كما كتلاحظوا وعندي لا باز هنا اغاشي الهيدروجين اون بوزيسيون بيتا. اذا عندي ثلاثه احتمالات، هذا كربون بيتا، هذا هو الهيدروجين بيتا، الاحتمال الاول الثاني والثالث. اذا عندي 3 هيدروجين بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3، ومن بعد الديبار ديال الكلور. اذا هنايا كنحصل لا اغاشات هذا الهيدروجين الاول كنحصل على هذا يعني البرودوي. كما كتلاحظوا لا اغاشات الهيدروجين بيتا 2 كنحصل على هذا البرودوي. اذا كما كتلاحظوا لا اغاشات الهيدروجين الثالث كنحصل على هذا البرودوي. اذا البرودوي الثالث هو الماجوريتير لانه البلوس سبستيتيي. كما كتلاحظوا هاد ذرتي الكربون ديال الدوبليزون مرتبطه مع هيدروجين وحده، هنايا مرتبطه مع جوج ديال الهيدروجينات. كما تلاحظوا هذا هنايا مرتبطه مع دو هيدروجين. كما تلاحظوا هذا هو لو موان هيدروجيني، اذا هذا هو البلوس سبستيتيي وبالتالي كيكون هو الماجوريتير، وهادو كيكونوا مينوريتير. بالنسبه ل او 1 بحال اس ان 1 il se fait en deux étapes. اذا دائما ركز قارن او 2 مع اس ان 2 و 1 مع اس ان 1. اذا بروميير ايتاب فورماسيون دان كاربوكاتيون بلون، كتكون عندي السبسترا كما كتلاحظوا هذه هي السبسترا ديالي اش. من بعد الديبار ديال لالوجين كنحس ايتاب لونس يعني مرحله بطيئه، وكنحصل على هاد الانترميديير اللي هو كاربوكاتيون بلس اكس موان. اذا هذا هو الانترميديير رياكسيونيل. دوزيام ايتاب ليليميناسيون ديال اش، اليميناسيون دو اش بلس. الانترميديير رياكسيونيل غادي لا باز اغاشي هذاك الهيدروجين ديال الهيدروجين اون بوزيسيون بيتا اللي يعني مرتبط مع الكربون اللي مرتبط مع الكاربوكاتيون، وهاد لي دوز الكترون كينضافوا هنا وكيشكلوا رابطه ثنائيه، وكنحصل هذه ايتاب غابيد وكنحصل على السين كما كتلاحظوا.
بلس وكنحصل هنايا في هذه الحاله ديال او 1 كنحصل على دو برودوي زد او او. غادي نشوفوا كيفاش هذا الامر غادي يتم. اذا بالنسبه للاكزومبل نعطيو مثال. مثلا بروميير ايتاب فورماسيون دان كاربوكاسيون بلون. اذا هذه هي السيسترا اللي غادي نعطيو بها مثال. هنا الديبار ديال لالوجين وكنحصل هذا ايتاب لونت وكنحصل على كاربوكاسيون كما تلاحظوا هنا بلس كما تلاحظوا كاربوكاسيون بلون بلس بي ار موان. بالنسبه للدوزيام ايتاب هو الاليميناسيون ديال l'hydrogène en position بيتا. اذا كما نرسم الانترميديير رياكسيون كيما هو كما تلاحظوا لا باز كتغاشي l'hydrogène en position بيتا. لي دو الكترون كينضافوا هنايا كيشكلوا رابطه ثنائيه وكنحصل على دو برودوي كما تلاحظوا كنرسم هاد لي دو برودوي. اذا هنايا عندي اش سي اش 3 هنا رسم سي اش 3 هنا سي 2 اش 5 هنا سي 2 اش 5 هنا اش. اذا هنايا هاد البرودوي الثاني كنحتفظ بنفس هاد لابارتي سي 2 اش 5 هنا اش كنبدل فقط هاد لي دو غروبمون. هنا كانت عندي سي اش 3 وهنا سي او 2 اش هنا ندير سي او 2 اش وهنا سي اش 3. اذا هذا برودوي او وهذا برودوي زد. اذا بالنسبه ل او 1 هو في دو زيتاب يعني كيتم في جوج ديال المراحل. اون اوبتيان دو برودوي ميلونج زد او يعني كيفما كان او 1 نقارنوه مع اس ان 1 يعني تا اس ان 1 كيتم في جوج المراحل وكون اون اوبتيان دو برودوي اللي هو ميلونج غاسيميك. غير هنايا في او 1 ميلونج ديال زد او او. V égale à K concentration du substrat, les premiers ordres. La vitesse de la réaction ne dépend que de l'étape lente. Il y a la première étape, la formation d'un carbocation plan. Cinétique l'étape cinétiquement limitante ou l'étape cinétiquement déterminante. Réaction monomoléculaire, l'étape, la première étape, la formation d'un carbocation plan. Il y a substrat. Il y a réaction monomoléculaire, réaction non stéréospécifique. H et X doivent être anti-écoplanaires. يعني باش يكون هاد التفاعل مزيان خص هادوك لي دو غروبمون بارطون H و X يكون en position anti-écoplanaire. يعني anti يعني وحده للفوق وحده لتحت و coplanaire يعني كينتميو لنفس المستوى. بالنسبة للرياكسيون d'addition أو التفاعل الإضافة. Dans une réaction d'addition, le réactif se scinde en deux fragments qui vont se fixer sur deux atomes du substrat, le plus souvent les atomes d'une double ou triple liaison. بمعنى كتكون عندي مثلا واحد السبسترا اللي هو السين بلس اب كنحصل على هذيك الدوبل ليزون كتفك هذوك لي دو الرياكتيف اب هاد كتفيكس في هذا الكربون وبي في هذا الكربون. اذا هذه هي السبسترا هذا هو الرياكتيف وهذا هو البرودوي. اذا اب يقدر يكون H2 ولا X2 ولا H2O ولا HX. إذا on a trois types de réactions d'addition. مثل الأنواع ديال réaction d'addition كاين الاديسيون إلكتروفيل والاديسيون نيكليوفيل والاديسيون راديكالير على حسب لو رياكتيف. إلا كان رياكتيف إلكتروفيل كيتسمى اديسيون إلكتروفيل، كان نيكليوفيل كيتسمى اديسيون نيكليوفيل، كان راديكالير كيتسمى اديسيون راديكالير. إذا بالنسبة لهاد الاديسيون اكزومبل ديال هاد الرياكسيون d'addition مثلا عندنا السين كنزيد H2NI كيتسمى هيدروجيناسيون كاتاليتيك. هاد اش اتفيكس في هاد الكربون و اش الثانيه في الكربون الثاني. اذا كنحصل على هاد البرودوي. مثلا عندي سي اش 2 دوبليزون سي اش ليزون سي اش 3 كترياجي مع اش 2 ان اي. اش اتفيكس في هاد الكربون و اش اتفيكس في الكربون الثاني ديال لي دو زاتوم دو كربون ديال دوبليزون. كما تلاحظوا كنحصل على هاد البرودوي. اذا سي اش 2 من نزيد ليها اش تولي سي اش 3 و سي اش من نزيد عليها اش تولي سي اش 2 و الدوبليزون تولي ليزون سامبل. مثلا عندي نفس السبسترات كما تلاحظوا ترياجي مع سي ال 2 هنا كتكون عندي ترونس اديسيون يعني كنحصل على هاد البرودوي يعني سي ال فوق و سي ال تحت. سي ال لاطوم ديال الكلور الاولى تفيكس في الكربون الاول والكربون الكلور الثانيه تفيكس في الكربون الثاني كما تلاحظوا و ترونس اديسيون يعني مختلفين في هذيك دو باغ اي دوطر يعني وحده الفوق وحده لتحت. نفس الامر الى درت بي ار 2 حتى هو غيكون ترونس اديسيون كما تلاحظوا. مثلا عندي السين كيرياجي مع اش 2 هنا اش تفيكس في الكربون الاول و اش الثانيه تفيكس في الكربون الثاني و تريبليزون تولي دوبليزون. نفس الامر الا زدنا ليه اش 2 غادي اش تفيكس في هذا الكربون و اش في الكربون الثاني وكنحصل على الكان. كاينه طريقه اخرى مثلا نفس السبسترا الى رياجات مع 2 اش 2 كندوز مباشره من الالسين كندوز للالكان كما كتلاحظوا يعني عندي 2 اش 2. اذا هادو هما امثله ديال بعض الامثله ديال رياكسيون داديسيون. بالنسبه للرياكسيون داديسيون الكتروفيل
يعني سي لو سبسترا كي اتاك لو رياكتيف لو بروميي. يعني عندي واحد السبسترا، يعني هي السبسترا كترياجي مع واحد الرياكتيف دلتا موان دلتا بلس. اذا هنا الالسين او الالسين كيكون نيكليوفيل، يعني اتاك الالكتروفيل ديبار ديال بي موان. اذا كنحصل على هاد الانترميديير كما كنلاحظوا من بعد بلس بي موان. اذا بي موان كتاتاكي الكاربوكاسيون وكنحصل على هاد لو برودوي كما كتلاحظوا ا بي. اذا هذا هو الرياكسيون داديسيون الكتروفيل. يعني في هاد الرياكسيون داديسيون الكتروفيل سبسترا هي اللي كتاتاكي الكتروفيل، سبسترا هي اللي كتاتاكي لو رياكتيف. اذا هذا هو البرودوي. اكزومبل 1 اديسيون ديدراسيد اش اكس سور ان السين. كيكون عندي واحد الالسين كيرياجي مع واحد لو رياكتيف اللي هو اش بي ار كيتسمى لاسيد بروميدريك. هنايا السبسترا هي اللي اتاكي لو رياكتيف كما كتلاحظوا الديبار ديال بي ار، وكنحصل على هاد الانترميديير من بعد بلس بي موان كتاتاكي الكاربوكاسيون كنحصل على لو برودوي كما كتلاحظوا اش بي ار ترانس اديسيون. اذا l'addition de HBr est une transaddition. Il se fait selon les règles de Markovnikov. يعني l'hydrogène se fixe sur le carbone le plus hydrogéné. هذه هي les règles de Markovnikov. يعني كتقول بأن l'hydrogène se fixe sur le carbone le plus hydrogéné. إذا addition d'hydracide HX sur un alcène مثلا غادي نعطيوها في هذه الحالة كما كتلاحظ في السبسترا بلس HBr دلتا موان دلتا بلس هذيك الدوبل بي ديال الليزون دوبل اتاكي الكتروفيل اللي هو دلتا موان دلتا بلس من بعد الديبار ديال بي ار. اذا عندي جوج الحالات، الحاله الاولى يا اما هاد اش يتفيكس في هذا الكربون يا اما في الكربون الثاني. اذا لا تفيكس في هذا الكربون الاول كما كتلاحظوا كنحصل على هذا الانترميديير كما كتلاحظوا. اذا اش اللي تفيكس في هذا الكربون كنحصل على هذا الكربوكاسيون على هذا الانترميديير رياكسيوني. الا تفيكس في الكربون الثاني اش لا تفيكس في الكربون الثاني كنحصل على هذا الانترميديير كما كتلاحظوا. اذا دائما الباساج باغ لو كاربوكاسيون لو بلو ستابل. اذا هنايا كنشوف ان كاربوكاسيون لو بلو ستابل هو اللي كنكمل فيه التفاعل. اذا مباشره هذا هو الكاربوكاسيون بلو ستابل من هذا الكاربوكاسيون لان هذا الكاربوكاسيون عنده 3 غروبمون دونور ديليكترون. اذا هذا المسار خاطئ وهذا هو المسار اللي غنتبع في التفاعل. اذا بي ار موان كي اتاكي الكاربوكاسيون وكنحصل على البرودوي كما كتلاحظوا. اذا هذا هو البرودوي اللي كنطبق فيه ريغل دو ماركوفنيكوف. يعني اش فيكسا في الكربون لو بلو هيدروجين، هذا هو الكربون لو بلو هيدروجين، ولكن ماشي هذه ماشي هو لينونسي ديال ماركوفنيكوف. اذا لينونسي يعني الصحيحه ديال ريغل دو ماركوفنيكوف يعني خصني نتبع الكاربوكاسيون لو بلو ستابل. يعني كنفيكسي اش في الكربون الاول وكنشوف شنو يعطيني الكاربوكاسيون، كنرسم الكاربوكاسيون كنرسم الانترميديير رياكسيونيل وكنفيكسي في الهيدروجين في الكربون الثاني وكنرسم الانترميديير وكنشوف ان انترميديير لو بلو ستابل. اذا هو اللي كنتبعو. بالنسبه يعني المثال الثاني كما كتلاحظوا عندي هاد السبسترا بلس اش بي ار. هنا اش الا فيكسيتي في الكربون الاول اذا كما كتلاحظوا الا اش فيكسيتو في الكربون الاول كيعطيني هذا الانترميديير، لا فيكسيتو في الكربون الثاني كيعطيني هذا الانترميديير. ودائما الباساج باغ لو كاربوكاسيون لو بلو ستابل. اذا كما كتلاحظوا هذا هو الكاربوكاسيون لو بلو ستابل لانه هنا هذا الكاربوكاسيون مرتبط مع جروبمون دون اتراكتور ديليكترون اف 3 سي كما كتلاحظوا جروبمون فورتمون اتراكتور ديليكترون. يعني هو الكاربوكاسيون كيتستابيليزا بليفي دونور ديليكترون. باغ كونطخ هاد الكاربوكاسيون مرتبط مع سي اش 2 هاد سي اف 3. اذا هاد الكاربوكاسيون بلو ستابل من هاد الكاربوكاسيون لان هاد الكاربوكاسيون مرتبط ديريكتومون مع جروبمون فورتمون اتراكتور ديليكترون. اذا هذا هو الكاربوكاسيون اللي غنتبع المسار ديالو وهذا مسار خاطئ. اذا هنايا بي ار موكس اتاك الكاربوكاسيون كنحصل على هاد البرودوي كما قلت ريغل اونتي ماركوفنيكوف. كنطبق هنا ريغل اونتي ماركوفنيكوف اولا كيتسمى ليفي كاراش. اذا دائما في هاد الرياكسيون داديسيون كتبع هاد الطريقه هذه. يعني كنفيكسي في الكربون الهيدروجين في الكربون الاول وكنرسم الانترميديير، كنفيكسي في الكربون الثاني وكنرسم الانترميديير وكنشوف ان انترميديير لي بلو ستابل. دي زيكزامبل مثلا عندي هاد السبسترا كما كنلاحظوا HCl اش هنايا غنفيكسيه في الكربون في اش اي نطبق غير دو ماركوفنيكوف. يعني اش يتفيكسا في الكربون لو بلو هيدروجين. اذا الكربون لو بلو هيدروجين هنا هو سي اش 2 هذا الكربون هذا ماشي هذا الكربون لان هذا الكربون عنده 2 هيدروجين هذا عنده غير ان سول هيدروجين. اذا ارسم لو برودوي كما كنلاحظوا والكلور يتفيكسا في الكربون الثاني. اذا اش يتفيكسا في هذا الكربون الكلور في الكربون الثاني. اذا نقدر نرسمها بهذه الطريقه
هنايا الطريقه الاكثر دقه هو ان هذه الطريقه هي كنرسم السبسترا كنزيد عليه الرياكتيف HCl كان اش يتفيكسا يا اما في الكربون الاول ولا الكربون الثاني، وهذا جروبمون دونور ديليكترون. اذا الا فيكسيت اش في الكربون الاول كنحصل على هذا الانترميديير كما كتلاحظوا بلس Cl-. الا فيكسيتو في الكربون الثاني كنحصل على هذا الانترميديير كما كتلاحظوا بلس Cl-. وكنشوف ان انترميديير بلس ستابل. اذا مباشره هذا الانترميديير بلس هذا الكاربوكاتيون بلس ستابل من هذا الكاربوكاتيون، لان هذا الكاربوكاتيون عنده دو جروبمون دونور ديليكترون. ومن بعد اذا هاد لافوا هاد المسار خاطئ وكنتبع هاد المسار هذا. اذا من بعد Cl- كي اتاك الكاربوكاتيون كنحصل على لو برودوي ديالي كما كتلاحظوا. هذا هو لو برودوي. اي اديسيون دالوجين اكس 2 سور ان السين كيكون هنا ترانس اديسيون. مثلا عندي واحد السبسترا CH3H هادو السبسترا كيرياجي مع X2 هو لو رياكتيف. X2 يقدر يكون Cl2 ولا Br2 يعني X هالوجين. هنا كتكون عندي ترانس اديسيون كما تلاحظوا ترانس اديسيون X الفوق و X لتحت. مثلا هذا هو البرودوي. مثلا عندي هاد السبسترا كما تلاحظوا كترياجي مع Cl2 لو رياكتيف كنرسم لو برودوي كما كتلاحظوا ترانس اديسيون يعني هذاك الدوبليزون كتفتح وكنرسم Cl فوق كما كتلاحظوا Cl لتحت. هذا هو البرودوي. مثلا عندي Br2 نفس الامر كتفتح الدوبليزون وكنرسم Br الفوق و Bl تحت ترانس اديسيون. هذا هو البرودوي. اذا رياكسيون داديسيون نيكليوفيل يعني سي لو رياكتيف كي اتاك لو سبسترا. اذا هنايا كتكون عندي واحد السبسترا وكترياجي مع واحد النيكليوفيل. هنايا النيكليوفيل هذاك لو رياكتيف هو اللي كي اتاكي السبسترا. اذا دلتا موان دلتا بلس النيكليوفيل كي اتاكي الكربوكاتيون الكربون ديال الالكتروفيل ديال السبسترا ترانسفير دو شارج. ومن بعد كنحصل على هاد الانترميديير. من بعد كيرياجي مع H2O وكي هاد A- كياخد H من H2O وكنحصل على هاد البرودوي كما كتلاحظوا. هذا هو البرودوي. اكزامبل مثلا عندي هاد الرياكتيف RMgCl اورغانومانيزيان كيرياجي مع هاد السيتون كما كتلاحظوا. هنايا كيكون عندي دلتا موان دلتا بلس دلتا موان دلتا بلس هاد الموان كتاتاكي بلس ترانسفير دو شارج وكنحصل على هاد الانترميديير كما كتلاحظوا RO-. هذا هو الانترميديير رياكسيونيل كيرياجي مع H2O هي HOH او موان كتاغاشي ليدروجين وكنحصل على هاد لو برودوي كما كتلاحظوا. هذا هو البرودوي. من بعد مثلا الى عطيت اكزامبل ديال R عطيتو CH3. اذا دائما رياكتيف اللي هو اورغانومانيزيان كيرياجي مع السيتون دلتا موان دلتا بلس دلتا موان دلتا بلس الموان كتاتاكي بلس ترانسفير دو شارج وكنحصل على هاد الانترميديير. اذا هذا هو الانترميديير. من بعد كيرياجي مع H2O هو HOH او موان كتاغاشي ليدروجين من H2O وكنحصل على هاد البرودوي. اخر تيب ديال اديسيون هو الرياكسيون داديسيون راديكالير. La réaction d'addition sera dite radicalaire lorsque le réactif sera un radical libre. إذا عندي واحد السبسترا كترياجي مع HBr H بيروكسيد ROOR'. هنا كنطبق اونتي ماركوفنيكوف يعني H يتفيكسا في الكربون لو موان هيدروجين. إذا كما كتلاحظوا H يتفيكسا في هاد لو كربون و Br في الكربون الثاني. إذا في الحالة العادية لما كانتش هاد بيروكسيد ما كانش هاد اش يعني كانت غير لالسين مع HBr. هنا كنطبق ماركوفنيكوف يعني اش يتفيكسا في الكربون لو بلو هيدروجيني و Br في هاد الكربون. هنايا مني رياكسيون راديكالير اديسيون راديكالير كنطبق اونتي ماركوفنيكوف اولا كيتسمى ليفي كاراش يعني اش يتفيكسا في لو موان هيدروجيني و Br في الكربون الثاني. اذا هذا هما لي تيب ديال الرياكسيون داديسيون. اذا ننتقلوا الان الى نضغطوا الان على الرابط الموجود اسفل الفيديو. تلقاو هذا البي دي اف كما تلاحظوا. هذا البي دي اف يعني فيه الشرح اللي شرحنا في الفيديو. اذا كما تلاحظوا تلقاوه اسفل الفيديو وتلقاو دو بي دي اف يعني بي دي اف بهذا الشكل و بي دي اف يعني بالخلفيه بيضاء الا بغيتو تطبعوه. يعني هذا البي دي اف باللون يعني الابيض بالخلفيه البيضاء يعني كيجي مزيان في الطبع يعني الا بغيتي تطبع هذا البي دي اف. اما الا بغيتي تقراه في يعني التليفون اولا في البيسي اولا في التابلت من الافضل تقرا بهذا البي دي اف الاول لانه عنده خلفيه ملائمه او لا تضر بالعين. اذا الى هنا ينتهي الفيديو وننتقل الان الى الفيديو الموالي.